والله ما عنديش فكرة كبيرة، ولكن هي التجربة أصلا معناها اللي تخليك تفهم الحق في الولوج إلى العدالة موجود ولا لا. أنا نعرف من خلال تجارب بعض من زملائي اللي يحاولوا أنهم يثبتوا حقوقهم، وإلا يحاولوا يبعثوا مشاريع، أو حتى زملاء تم معناها استدعائهم أمام العدالة. بنعرفش إذا كان نجم نحكي لك على تجربتي أنا كصحفية، إنه إحنا نشتغلوا على قضايا فساد عادة اللي يتم بعد ذلك إحالة الملفات نتاع الفاسدين للعدالة. الانطباع العام اللي عندي هو إنه ثم بطء ديما بالنسبة للولوج إلى العدالة، ثم بطء معناه إجراءات طويلة، ثم تعقيد، وقليل برشا إنك توصل يعني تاخذ حقك في الأخير. إنه في الأخير يا إما الشخص يسلم معناها في وسط ثنية، وإلا ينساها الحكاية، وإلا يتحصل على جزء صغير برشا من الشيء اللي هو كان معناه يحاول باش يوصل. المهم في هذا الكل أيا كان الموقع اللي أنا كنت فيه أو حتى الأشخاص اللي أنا نعرفهم، إنه الوصول إلى العدالة شيء معقد وطويل الآماد، ويستهلك برشا جهد وبرشا وقت من المواطن العادي أيا كانت الصفة نتاعو. هو ماهوش متاخر في سلم الاهميه، ولكن هو التطبيق نتاع العداله اللي يخليه متاخر. يعني انك انت ناس تعرف بالتجربه نتاعهم او من تجربه الناس اللي حولهم انك كي ترفع قضيه لاي غرض ما يستهلك منك برشا وقت وبرشا جهد وبرشا فلوس وما توصلش، او توصل للقليل جدا، وفي الاخير انك انت قلت كما قلت لك العديد من الناس يسلموا. دونك ولا ثم في المخيل نتاع الناس انه الولوج للعداله شيء غير مستحب او شيء اخر حاجه يمشي له. يحاولوا ديما يحلوا مشاكلهم بطرقهم الخاصه وما يوصلوش للعداله، لانه اذا وصلت الحكايه للعداله ف سيستغرق الامر الكثير والكثير من الوقت. فولا في مخيال الاشخاص انه ماذا بيك ما توصل لهاش العداله، ماذا بيك تحل مشاكلك وحدك بطرقك الخاصه. ما نتصورش انه المؤسسات الاقتصاديه معناها اصبحت تحظى باهتمام خاص ولا ثم تسهيل خاص لعملها. بالعكس معناها الكثير من الباعثين الشبان والكثير من المؤسسات الخاصه تشكو من تعقيد المسارات نتاعها، من تعطيل امورها، من البيروقراطيه، من تعقد الامور الاداريه، من كثره الاوراق الاداريه المطلوبه. هذاك ما يسهللهاش عملها ويعطلها معناها بصفة كبيرة، ويأثر على منتوجيتها بعد. يعني كل ما ندخلوا في المؤسسات العمومية فإحنا ندخلوا في حاجة اسمها البيروقراطية. يعني ما يراد به خير يولي شر في الأخير. يعني ما يراد به تسهيل عمل أو نشاط الباعث الشاب أو المؤسسة الاقتصادية، يعني تلمو يتعقد يطلبوا منه معناها العديد من الأوراق الإدارية، أجال بعيدة، أخطاء ساعات إدارية تقع لا يقع تلافيها ويقع تلافيها بعد وقت يعني تأخير. كل هذا يخلي انه حتى اذا كان هناك مؤسسات موجوده لتسهيل عمل المؤسسات الصغرى، نحكي على مؤسسات الدوله، فهي لا تعمل بالشكل اللي لازمها تعمل به. ثم عندنا تعقيد في القوانين، قوانيننا ياسر معقده، ما فماش تسهيل معناها للتبسيط للقانون، تبسيط للاجراءات، تبسيط تنقيص من البابغاس، معناها تنقيص من الاوراق المطلوبه. يعني كل شيء معمول باش يعطلك، باش ينحي لك حتى الشغف انك انت تعمل مشروع ولا تعمل فكره. كل شيء معمول انه يخليك في الاخير تسلم وما عادش تحب تعملها الحكايه هذيك. وماهوش قاعد يتحسن، يعني قاعدين نشوفوا في العالم انه انماط جديده معناها قاعده اقتصاديه جديده، دي بزنس موديل جدد، كل شيء معمول لتسهيل بالعكس يعني الحركيه الاقتصاديه بعض المشاريع. احنا في بلادنا كل شيء معمول باش يعطلك، كل شيء معمول باش يضيع لك وقتك، معناها ما ثم حتى اجراءات
سهله، ما ثماش حتى شباك موحد انك انت تمشي لجهه واحده هي الوحيده اللي تطلب منك الاوراق. ما ثماش سنتراليزاسيون دو لانفورماسيون، ما نعرفش كيفاش نقولها لك بالعربي. مركزيه في المعلومات. معناها علاش انا يلزمني نمشي مثلا ل10 وزارات، ما نجمش تكون وزاره واحده ولا هيكل واحد يلمهم الكل ويتطلب مني حاجه واحده نحضرها، لا يلزمني نعمل الدوره نتاع هذوك الكل، في حين المفروض كلهم نيميريزي، كلهم معناها مربوطين ببعض. لا قبل الساعه مربوطين بعضهم لانه ثم شبكه، لانه معناها الكل مربوط بالكمبيوتر. مفروض عندهم دي باز دو دوني، قواعد بيانات، عليه يلزمني انا ندور عليهم الكل. ما ثم قاعده بيانات معناها قاعده سنتراليزي تجيب المعلومات الكل تحطهم في نفس المكان. هذا اللي يقلق. علاقه هذوما حاجات ما همش صعاب، معناها حاجات بديهيات. احنا شفنا وقت الكورونا كيفاش وقت اللي حبوا يعملوا معناها يولي سنتراليزي لانفورماسيون، نجموا في 4 ايام خدمه الدوسيات اللي عندها 10 سنين، ووصلوا للناس المحتاجه وبعثوا لهم الفلوس وكل شيء تعمل. لا، لأنه النقابات أول حاجة ماهوش معناها من أولوياتها ولوج إلى العدالة. ثاني حاجة حتى هي النقابات عملها زاد كاوتيك، معناها هما بيدهم ما همش منظمين كما يلزم باش يعاونوا الناس الآخرين باش يوصلوا لحقهم في العدالة. ثم ما همش فاهمين يمكن أهمية الحق في الوصول إلى العدالة. معناها النقابات يدخلوا في عركات ويحاولوا ديما إنه يفضوا العركات بالتحاور بالتفاوض. عمرها ما كانت العدالة هي الأوبسيون اللي يحلوا بها المشاكل أو يوصلوا بها لأهدافهم. بالتالي ما نتصورش هذاك هو معناها الطريقة اللي باش يعاونوا فيه ناس آخرين في حاجة إنه يتم مساعدتهم إنهم يعتمدوا الطريقة هذه. المنظمات المدنية حسب المنظمة، إذا كان ثم بعض المنظمات المتخصصين مثلا في المسائل القانونية هذوك يقدروا يعاونوا. المنظمات اللي تلقى داخلها مثلا محامين او هي منظمات لي محامين او لناس يشتغلوا في مجال العداله اللي حقوقيين، هذوكم عندهم وعي بالعداله لانهم بالحق في الوصول الى العداله، لانهم يمارسوا كل يوم في معناها في تطبيق القانون. بالتالي عندهم وعي باهميه تطبيق القانون. هذوكم صحيح هذوكم ينجموا يعاونوا، ولكن ما عندناش برشا منهم. معناها قليلة هي المنظمات الحقوقية المختصة أو المختصة في المسائل القانونية. ليه ما نجمش نجاوبك عليه خاطر ما عنديش لاكسي للنص. إلى حد ما، لأنه كيفاش نقول العمل نتاع المحاكم والكونسنتراسيون، معناها التركيز نتاع القضايا الكل يصير في العاصمة وإلا في المدن الكبرى. المحامين الباهين تلقاهم ديما في العاصمة ولا في المدن الكبرى. الاستشاريين الحقوقيين اللي عندهم معناها خبرة في المجال القانوني كلهم تلقاهم متركزين ديما في المناطق الساحلية والعاصمة. بالتالي معناه يولي تعقيد إضافي بالنسبة للباعث الشاب إذا كان في منطقة داخلية، لأنه حتى كي باش يوصل العدالة يلزم زاد يتنقل يمشي للأماكن اللي موجودين فيهم الناس اللي نجموا يعاونوه في جهته، ما ينجمش يلقى بسهولة. ثم زاد كما حاجة أخرى اللي حتى كي يمشي مثلا باش يعمل الوثائق نتاعو في الاخر اي تعقيد يصير على المستوى الجهوي يبعثوه للمركز. دونك هيك هكا باش يلقى روحه دائما مرتبط بالمركز، معناها التعطيل بالنسبه له يولي مضاعف. مازالت ما عندناش فكره اللا مركزيه، عندنا ادارات جهويه عندنا مؤسسات جهويه ولكن دائما مربوطه بالمركز، كل شيء يتعدى في الاخر للمركز. في الاخر هو ولا يولي يعمل معناها راكورسي ولا ما عادش يمشي للمؤسسات اللي في منطقته مباشره يمشي للمركز.
لا ما نعتبرش ثم تمييز على اساس الجنس مثلا او على اساس الانتماء، لكن ثم مثلا تمييز على اساس ما نعرفش كيفاش نسميه، ذوي الاعاقه عندهم اقل اكسي للعداله من الناس العاديين. الناس مثلا اللي هما في حاله لجوء في تونس والا عندهم اكسي اقل من المواطنين العاديين. احنا ما عناش اقليات، ولكن هذوما اللي استجدوا علينا في السنوات الاخيره، مثلا المهاجرين الغير شرعيين اللاجئين ما عندهمش نفس الاكسي للعداله كيفنا نحن كتونسيين مواطنين تونسيين. يظهر لي ثم برشا معضلات. أول حاجة على مستوى الساعة المحاكم في حد ذاتها لازم ساعة تنظيم إعادة تنظيم لعملها، معناها الأرشيف نتاع المحاكم ماهوش معناها نوميريزي، ما تمتش رقمنته، يضيعوا الملفات نتاع الناس، العمل ماهوش سلس بمختلف الأطراف اللي يشتغلوا في المحاكم، كثرة القضايا اللي تهبط على المحاكم وعلى القضاة تخليهم معناها ما يشتغلوا في ظروف صعبة، ما تخليهمش معناها ينظروا بسرعة في القضايا. التكوين نفسه نتاع القضاة زاد هذاك يلزموا يشتغلوا عليه باش يحينوا المعلومات نتاعهم ويخليهم ديما معناها ابديتد بالنسبة لما يحصل دابور في المنظومة القانونية معناها المحلية والدولية. هذه نقطة. النقطة الثانية هي ثم زاد التقليص في الأجيال معناها نتاع التقاضي. مثلا القضايا الكل ماهيش كلها قضايا تستحق أنها تقعد سنوات وسنوات. ثم حاجة بدينا نعملوا فيها في تونس وأنا يظهر لي يلزم تتعمل في مجالات أخرى، هي الأقطاب. مثلا قطب خاص بالإرهاب، القطب الاقتصادي، كان يوليو أقطاب هكاك تتلم محاكم مختصة في قضايا معينة ينجم هذاك يقلص في أجل التقاضي. حاجة أخرى بالنسبة للوصول إلى العدالة زاد يعني بالنسبة كيفاش نقول لك التبسيط نتاع الإجراءات، معناها برشا ناس ما يعرفوش يلزمهم يعملوا، ضيعوا برشا وقت حتى يفهموا المنظومة كيفاش تشتغل. شكون يعطيهم المعلومة بالضبط؟ كما يعملوا مثلا في الادارات مكتب العلاقات مع المواطن، هو اساسا هذاك معمول باش يفهمك شو يلزمك تعمل. معناها يلزم في المحاكم يكون حاجه تشبه لها، معناها نقطه اللي هي تكون حلقه الوصل بين المحكمه وبين المواطن حتى يعرف شو يعمل، شنو الاوراق اللي لازم يجيبها، ما يقعدش هكاك معناها كل واحد يبعث لواحد وما يعرفش شنو اللي يلزم يعمل بالضبط. توجيه على الاقل ينقص له من برشا من الوقت اللي هو يضيعه باش يقدم القضيه نتاعو ولا باش يتبع. ثم زاد عندنا مشكله على مستوى المتابعه، غياب الرقم نتاع الملفات تخلي المتابعه نتاعها صعيبه. انا ما نعرفش اليوم صبيت قضيتي اليوم، ما نعرفش قضيتي وقتاش شنو اللي صار فيه، بين قضيه وقضيه ما نعرفش شنو اللي تقدم، ما نعرفش شنو الحكم اللي صار، شنو اللي يلزمني نعمل. اذا كانت معناها الملفات مراقمه يسهل متابعتها مش فقط من قبل المحامي، حتى من قبل المواطن يعرف روحه مثلا قضيته شنو اللي صار فيه، ثم ارشيف للقضيه شنو اهم الاطوار اللي صارت فيه. هنا انت عندك شخص يقدم قضيه ويقعد يتبع، تقعد له 6 أشهر وبعد بعام وبعد دخلت شو اسمها العطله القضائيه. معناها انا شخصيا عندي قضيه تمشي عندها 16 سنه، قضيه نتاع ميراث، الكل يمشي في التعطيلات هذوما نتاع تاجيل القضيه، القاضي ما عندوش وقت، تتعدى القاضي اخر، تجي اونتر تون دخلت العطله القضائيه، ما رجعوا هما يخدموا دخلت عليهم دوسيات اخرين، وديما الحبل على شراره، وهما بيدهم كي تسالهم يقول لك احنا عندنا كم هائل من القضايا ما نجموش. المحكمه الابتدائيه نتاع تونس وحدها تاخذ 56% من القضايا نتاع الجمهوريه الكل، معناها سي انورم بالنسبه ككم قضايا يتم التعامل معها، في حين المحاكم الاخرى اقل عدد نتاع قضايا، حتى توزيع القضايا ماهوش فيه مشكله زاد، يعني الكل كونسونطري في العاصمه.
نعتبر اللي ثقافة معناها الولوج للعدالة بدأت تتطور بشوية بشوية، ماهيش مترسخة عنا. معناها احنا اخر كما قلت قبيلة اخر ركور هي الوصول الى العدالة، ما يجيكش بطريقة معناها سبونتانية انك تمشي للعدالة بطريقة تلقائية. ديما الاشخاص العاديين يحاولوا يحلوا مشاكلهم بينات بعضهم في العائلة والا في العرش والا في الاداره والا في المكان اللي فيه العمل، ديما نحاولوا نحلوا مشاكلنا بينات بعض، ما نوصلوا للعداله الا اخر حاجه اللي ما لقيناش حتى حل. بفكره انك انت حتى كي باش توصل للعداله راك باش تعدي برشا وقت وانت في المحاكم وبرشا فلوس باش تصرف وماكش في الاخر باش تخلط للي انت تحب عليه. دونك انت مسلم معناها قلت لي تمشي للعداله براتيكمون عارف روحك ماكش باش تاخذ حقك، ولكن هذاك هو اللي بقى كاخر ركوب. انا نتصور اللي في العوام الاخيره هذه ولا فما وعي انك تنجم تاخذ حقك بالعداله، لانه كمان صارت الثوره، صار شويه اصلاح في القطاع القضائي ولكن ماهوش اصلاح شامل. ثم زاد الضغط من وسائل الاعلام من وسائل التواصل الاجتماعي اللي تخلي بعض القضايا تتحرك وتتحل بصفه سريعه. مش الكل، اما القضايا اللي فيها مثلا مسائل شائكه او شخصيات مثلا معروفه، ولا ثم وعي بشويه بشويه عند المواطن اللي ينجم يمشي للعداله وينجم ياخذ حقه، مش سيستيماتيكمون اما ينجم ياخذ حقه. ثم زاد انت والمجال مثلا في القضايا نتاع الاسريه طلاق هذوكم ثم اكسي للعداله، خاطر اوترومون ما تخلطش تاخذ حقك، ونساء يعرفوا مثلا اللي يمشيو يشكيوا اللي باش تاخذ على الاقل نفقتها ونفقه ولادها. دونك فاهمين اللي في الاخر القضاء ينجم ينصف، ماهوش في مجالات اخرى مثلا اللي هي اكثر تعقيد. ولكن هاني قلت لك الضغط التوعيه في وسائل الاعلام، الضغط في وسائل التواصل الاجتماعي خلى اللي الناس ولا بشويه بشويه ولا عندهم فكره انه ينجم يمشي للقضاء وينجم يحصل على حقه. والله أنا تقييمي سيء جدا للأحزاب السياسية في علاقتها بالعدالة، لأنه نحس أنه يستعملوا العدالة معناها كطريقة لخدمة أنفسهم ولا خدمة مصالحهم. معناها العدالة كان تمشي في طريقه هو يحكي يجبد الارجيومون تاع العدالة، معناها يحكي على مسألة العدالة ويولي طالب بالقضاء وإنه يتحرك وكذا. وقت اللي تجبد حاجة ضده هو يولي القضاء غير مستقل والقضاء مشكوك فيه والقضية هذه مفبركة وفما حسب الوضعية. معناها أنا ما نجمش نعمل على جهة أو شخص من السياسيين اللي هو نظرته للعدالة هي نظرة مصلحية. ها بالضبط هي نظرة مصلحية. معناها كان العدالة جايتني باش تعاوني ولا باش نعمل بها دعاية سياسية، نتكلم وقتها على ضرورة تطبيق القانون والولوج إلى القضاء. كان مش باش تخدمني ولا باش تشكك فيا وفي نزاهتي أو في نزاهة أحد أفراد الحزب نتاعي، نولي نشكك فيها ونولي ما عادش عندها حتى قيمة. هذا ما يعطيش صورة للمواطن العادي، صورة جيدة معناها صورة موضوعية. لا معناها صورة جيدة للسياسي، لأنه السياسي رغم كل شيء هو قدوة. شنو هي الصورة اللي أنت باش تعطيها للمواطن إذا كان أنت بالنسبة لك العدالة تنظر لها بنظرة مصلحية، ما تعطيش مثال جيد للمواطن. الإجراءات نفسها لكل الأشخاص معناها التعتيل والبيروقراطية نفسها لكل الأشخاص. ما نتصورش إنه ثم اختلاف بين شخص مثلا عايش في مدنين باش يحل شركة ولا شخص عايش في تونس. اللي يختلف هو مثلا في المناطق في العاصمة ولا في المناطق المدن الكبرى ينجم يلقى ناس يعطيوه الكونساي معناها النصح أو الاستشارة. ينجم يلقى ناس أكثر ناس مثلا قامت بمشاريع تنجم تنصحوا كيفاش يقوم مشروع وشنو اللي يلزموا يعملوا وتنجم توجهوا. ثم ما تنسيش اللي
معناها العديد من الناس يدفعوا رشاوى باش يسرعوا في الاجراءات. يمكن هذا اللي يخلي الاكسي سهل للناس ومش ناس اخرين. شبكة العلاقات اللي تتبني في المناطق في المدن الكبرى ماهيش نفس شبكة العلاقات اللي تتبني في مناطق داخلية. دونك ديما أسهل وقت اللي باش تبعث مشروع في منطقة كبيرة ولا مدينة كبيرة ولا في العاصمة معناها بشكل أساسي. معناها المشكلة مش في القانون في الأكسيل القانون، في الممارسة في التسهيلات اللي تلقاهم أنت باش تبعث مشروع. نجمش نجاوب كذا تخي تكنيك. صحيح، لانه الضغط الجبائي يتمارس اكثر على الباعثين الشبان منه على الناس اللي عندهم شركات كبرى او عندهم يعني يستثمروا عندهم سنوات. هذه مشكله يلزم معالجتها. من المفروض انه يتم تقليل مثلا بالنسبه للباعثين الشبان، معناها اقل ما يمكن من الجباء على الاقل في السنوات الاولى حتى يوقف المشروع على ساقيه، ومن بعد تولي تفرض عليه جباية كامل. معناها المفروض ثم تسهيلات جبائية، ما ننفذوش الجباية على نفس الاشخاص بنفس الطريقه، معناها دون اخذ بعين الاعتبار انه هذا باعث شاب وهذا عنده معناها عنده اكسبيريونس في الاستثمار. نسهلوا عليه، نجموا حتى نعفيوه من الجباية مثلا لمده 5 سنوات الاولى حتى يوقف مشروع. لا ما نجمش نجاوبك عليه. على حسب علمي لا، معناها هو مضطر انه يحل مشاكله بنفسه، انه يلقى ان كابيني دو كونساي معناها باش يعاون. وماك تعرف مش الباعثين الشبان الكل عندهم معناها القدره باش يمشي يخلص ان كابيني دو كونساي باش يعاون. هذاك داخل زاده في التمييز بين الجهات. الى حد ما المواطن الساعه وقت اللي هو يخرق القانون في حد ذاته يساهم، وقت اللي ما يمشيش في معناها باش يثبت حقه ويتخلى عن اثبات حقه لانه في لحظه ما تعب ولا ما عادش عنده فلوس باش يكمل المسار القضائي والا لقى حل بالتراضي. ايضا وقت اللي ما يحكيش على التجاوزات اللي يتحدى اللي تحصل له، لانه الكثير من الناس تحصل لهم تجاوزات اثناء رفعهم لقضايا ولا اثناء المسار العادي للقضيه. مساهمته زاده في دفع رشاوى الكتاب نتاع المحكمه معناها مختلف الاطراف اللي يتدخلوا في القضيه، يعني يخلق منظومه كامله نتاع فساد يتمعشوا بها الاشخاص هذوما في المنظومه هذه. هو في باله باش يسهل على روحه، ولكن في الاخير هو يغذاها المنظومه هذيك. هذا ما نجمش نجاوبك عليه، نعرفيش المؤسسة معناها. ثم نقص، يعني وسائل الإعلام يلزمها تشتغل أكثر على الحكاية هذي، لازم توعي المواطن إنه عنده حق وإنه ثم قضاء وينجم يوصل لإثبات حقه عبر القضاء. هذه من جهة. ثم تحسيس أيضا من جهة أخرى للمنظومة القضائية في حد ذاتها حتى تشتغل بالشكل اللي لازمها تشتغل به. ثم زاد لابد من تسليط الضوء على القضايا الكبرى اللي تم حلها
عبر القضاء، مثلا قضاء الفساد، محاسبة الفاسدين، على الأقل تحسس المواطن اللي ثم قضاء يشتغل باش هو يولي يمشي للقضاء. وقت اللي هو يرى انه قضيه شخص فاسد وتتعدى قضيته معناتها للقطب القضائي المالي مثلا ويخرج من بعد ولا ما يتحسبش، بالنسبه لي يولي يقول لك القضاء ايش يصلح القضاء، ما يعمل في حتى شيء، علاش باش نمشي انا للقضاء؟ تو نلقى حل اخر. دونك كي تولي وسائل الاعلام تسلط الضوء على القضايا الكبرى هذوما اللي المسار القضائي خذا مجراه وتم محاسبه الفاسدين او المتجاوزين او حتى الموظفين العموميين اللي قاموا بتجاوز، تسليط الضوء على الحكايات هذوما نوع من قصص نجاح هذوما، معناها باش يحكيوا عليهم وسائل الاعلام تصير نوع من التوعيه لدى المواطن العادي انه بامكانه انه يلجا الى القضاء وياخذ حقه. ثم نقطه اخرى هي ثم عمل زاد لازم يتخدم على مستوى التكوين نتاع الاعلاميين في حد ذاته، ثم نقص في التكوين نتاع الاعلاميين في المساله هذه نتاع الولوج الى العداله. يعني ما همش هما بيدهم فاهمين اهميتها باش ينجموا من بعد يعكسوا هذاك في المضامين الاعلاميه اللي يبثوها. دونك ثم خدمه يلزمها تتخدم اسو نيفو لا، معناها هو التكوين الاعلاميين في المجال القانوني ولا القضائي ولا باش يعرفوا او مجال الولوج للمعلومه القضائيه باش يفهموا قيمتها، باش من بعد هذاك ينعكس في سلوكهم وفيما يقدموا. فاش نعاود نقول لك نفس اللي قلته في السؤال اللي قبل، اللي هاني قلت لك اول حاجه تسليط الضوء على القضايا اللي تم حلها عبر القضاء واللي تم فيها محاسبه المتجاوزين والمسؤولين واللي تحب. مساله التحسيس انه يصير ثم برامج تحسيسيه حول قضايا معينه، حول اهميه الولوج للعداله، نجيبوا الناس الخبراء في المجال هذايا باش يتحدثوا، باش يوريوا زاد تاثير الحق هذايا على الحياه العاديه نتاع المواطن العادي. راه المواطن العادي كي ما يفهم الحاجه لما توريه التاثير نتاعها في حياته العاديه. ثم النقطه اللي قلت لك عليها قبيله اللي هي مساله التكوين، مهمه ياسر مساله التكوين. وراهو التكوين ما يكونش حتى على مستوى التكوين معناها الصحفيين اللي يشتغلوا، نجموا نمشيو ابعد من هكا، ندخلوا في مساله شو اسمه ليدوكاسيون ميديا، معناها التربيه على الاعلام من غادي، معناها نبداو حتى من الناس اللي مازالوا يقراوا في الجامعات، ولا حتى اللي مازالوا يقراوا في الكوليج ولا في الليسيات، يفهم شو معناتها حقه في الولوج الى العداله، كيفاش ينجم يوصل للعداله، كيفاش ينجم يثبت حقه. معناها انا نمشي ابعد من هكاك. هي الساعه جائحه الكورونا سكرت المحاكم، معناها على الاقل وقت الحجر الصحي المحاكم الكل تسكرت، هذاك كان عنده تاثير سلبي لانه ناس قضاياها تعطلت برشا، عاد التعطيل اللي كنت نحكي عليه من البدايه للتعطيل العادي. ولكن ثم حاجات ايجابيه، مثلا شفنا خلال الكورونا اول محاكمه صارت اونلاين، معناها فيرتوال، هذا معناها يدل انه ممكن انه اليوم نطوروا طرقنا في الولوج الى العداله، كيفاش نجموا نحمي رواحنا. ضروره الرقم زاد، اليوم تعاود طرحت مساله ضروره رقمنه الملفات القضائيه، حتى اليوم ما تقعدش انت تمشي للمحكمه كان وقت اللي يلزمك تمشي، وذاك اللي صار وقت الكورونا وقت الحجر الصحي، معناها ما تنقلوا للمحكمه كان في الضروره القصوى، الباقي الكل تبين انه يمكن يصير عن بعد ويمكن يصير معناها بطريقه نستحمي فيها رواحها، وسرعوا في الاجراءات. حتى السجناء معناها المحكومين في وسط السجن نجموا يحاكموهم وهم موجودين وسط السجن. انا نتصور الكورونا اثبتت حاجات اللي معناها كانت اثبت فاعليه حاجات انه ما كنا نتصوروا انها مانيش قادرين باش نعملوها وعملناها. سرعت في محاكمات، مثلا قبل ثم سجناء يتم جلبهم من قفصه مثلا ولا من مدني باش يمشي حتىش للعاصمه باش يمثل امام القضاء ويرجع، ثم تعطيل يصير باش هو في التنقل،
ثم ايضا ساعات معناها يوصل وما يخلطش على القضيه نتاعو، لانه لو طون اللي هو وصل كمل القاضي وروح، معناها كالتعطيل هذاك الكل تم تجنبه. ولا هو موجود في السيلول نتاعو، ولا يجيبوه للمكتب معناها نتاع اداره السجون وتم المحاكمه. ثم تسريع في الاجراءات، ثم تسهيل، ثم تبسيط كبير للاجراءات. دونك اذا كان احنا نجمنا نعملوه في الكورونا، فانا نجموا نعملوه زاده في الوقت العادي، ونقصوا من برشا مشاكل. لا، ونقصوا حتى من الكونتاميناسيون تاع الناس في المحكمه. انت تعرف معناها فضاء عام تلم فيه الناس الكل. ونقصوا حتى من الضغط على القضاة، معناها يبدا عنده الوقت باش يدرس ملفاته، باش عنده الاجال الكافيه، حتى العمل معناها ثم دوره نتاع عمل بين القضاة والمحامين وكتاب المحكمه، هذاك الكل نجموا نخدموه باكثر سلاسه.